Had a hard time, no guides, no sign. Walking on a thin line, sentence neutral. Victim of a profile, no hope, no fight. Wonder why we hostile. Fast profit, make profit, focused on their pocket. White collar, fast talking. Hoping down like the politics, politics, equal econometrics. Polarizing, says commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising. اجل اكيد الحين قدامي زحمة بالمحل، يلا شوف الوضع. بما انه خلاص يعني احنا على ابواب الصيف، بنودع الشتاء خلاص، مع للحين ما فصلت انا ملابس صيفية، ما عندي دشاديش يعني كلها من الصيف اللي طاف. فانا موجود حاليا بالافنيو. ليش؟ جخ اكيد ما فيها كلام، اخذ خاماتي من عندهم. طبعا ما شاء الله وانا رايح اسوي اعلاني والله بدون مبالغه يمكن 3 أو 4 مروا جنبي معاهم اكياس جخ، ماخذين من جخ خاماتهم. مثل ما توقعت الزحمة مشكلة الحين. من المحل الحين لفيت الباب اللي ورا بدش، عاد انا اذا المحل زحمة ما اعرف اصور، لكن ما عليه اليوم مداهمة. أول مرة بحياتي يمر علي محل خامات رجالية أحصل داخله عوائل، أحصل داخله حريم. جخش مسوين بالدنيا يعني، حتى العوائل جو والحريم جو. يعني بالعادة أجي أي محل ألقى 2 3 داخل عادي أصور، بس الحين ما قدرت والله، ما لي إلا أنطر شوي لين تخف الزحمة عشان أوريكم جخ شنو عندهم. أخيراً جاء دورنا وبنصور لكم الحين شو اللي موجود عند جخ. طبعاً الخام اللي موجود عندهم 3 أنواع، في الياباني وفي الإسباني وفي الإيطالي. طبعاً اللي يميز المحل أو اللي يميز جخ أن الخام اللي يجيبونه هم اللي يسوونه عندهم، خاص فيهم. ممتاز ممتاز. طال عمرك 6 خامات لجخ ياباني، تمام محسن؟ ممتاز. 6 خامات اللي هي أول خامة الرسمية، الجون، اللكجري، السيف، الكيوتو، الصفوة. ممتاز. هذول كلهم خاص حق محل جخ وشركة جخ. حلو، 6 خامات اللي هي الياباني. ممتاز. أحسن من 50 خامة، احنا اختصرنا الموضوع كله. ممتاز. 6 خامات. على 6 خامات. إيه، أحسن من 50 خامة. ويضيع الزبون. ايوه. ممتاز. هم 6 خامات ناجحين، خامات ما فيها لا كهرباء ولا تعكيس ولا تلزيق في الخامة، خامات باردة حيل، خامات بسم الله ما شاء الله يعني صار لنا 10 ايام فاتحين، اقبال عليها جامد. اقبال كبير، اقبال كبير. نعم احنا كلنا شايفين. هذا الخام الياباني يا محسن. هذا طبعا كل 3 امتار يجي مختوم عليه جخ للاقمشه على كل خاماتهم. هذا بيجي الحين شركة جخ بيجي وكيل معتمد. ممتاز. مو اي شيء يعني يا محسن، هذا ممتاز. وكيل معتمد الحين. وكيل يعني جخ صارت هي الوكيل معتمد للخامات هذه اللي هي ال6 اللي انا ذكرتها. تصنيع خامات في اليابان وان شاء الله بالاقبال في الموسم الشتوي هيكون التصنيع خاص لمحل جخ. ممتاز ممتاز ممتاز. تمام. هذا الخام الثاني اللي هذا الجون. ممتاز. هذا اللكجري. ممتاز. طبعا ضد التعفيس. لا ولا كهرباء ولا تعفيس ولا تلزق الخامة حبيبي. شوف. نام في 11 نوم. يا سلام. براد براد براد. الاسباني اللي عندهم طبعا متوفر كمية محدودة عندهم الاسباني والايطالي نفس الشيء. طبعا هذا الايطالي بنقشه، الناس الجخ اللي تبي تاخذ الشيء اللي عليه الكلام. هذا متر ب 15 وهذا الايطالي السادة متر ب 12 دينار. طبعا الكميات اللي عندهم محدودة حيل. خامة رسمية. ممتاز ممتاز. ما فيها كهرباء ولا تلزيق في الخامة، أهم شيء في الخامة الصيفية شنو محسن؟ نعم. إن الخامة ما تكهرب وتلزق على الجسم. صح صح. لكن أي خامة فيها تعفيس، بس تعفيس عن تعفيس يفرق. صح، يعني هذه الخامة لما انت تيجي تعفس الخامة هذه، طال عمرك محسن شيخ حبيبي، هذا الياباني. دشداش هنا واطلع، وبعد كده شوف تلاقي التعفيس. يا سلام، يا سلام. ما فيها تعفيس، تلاقي التعفيس. يا سلام، يا سلام. ما فيها تعفيس ابدا، ما فيها تعفيس. يا سلام، يا سلام، يا سلام. طبعا اخترت ثلاث خامات من عندهم، خذيت اللي هو صور معانا تاني. ايوه. الليموني، لا لا خلاص، الليموني والابيض النيلي والابيض اللي هو الثلجي. هذول خاماتك يا حبيبي. يا سلام، يا سلام.